اسمعني شوي. ماهي ما اجينا لهون لنحكي، اصلا ما فينا نسمع بعض. يلا ارقصي حبيبتي. شاب، انت ما عم تفهم علي، انا ما بحب هيك جو. خلص ماهي رح نحكي بعدين، خلينا هلا نرقص. ما بحب هيك. نعم؟ جو. Hi شاب. Hi. ليش مانك عم ترقص؟ يلا تعال ارقص معي. استني. ايوه. الو الو سوني. ما هي أنا من فترة شفت حلم حلو كتير، بس حلمي هذا تحطم فورا. ما هي للأسف ما لحقت إني أعترف لجيت بحبي، لحتى انتهى كل شي بسبب خالتي. سوني آسفة أنا ماني عم أسمعك، علي صوتك شوي. ألو ألو ماهي؟ ليكي هون في ضجة كتير، ماني عم أسمعك أبدا، بس لحظة. ألو عم تسمعيني هلأ؟ لهلأ ما عم بسمعك بنوب. المكالمة انقطعت. صوت سوني وهي عم تحاكيني ما ريحني. شو القصة يا صبية؟ الظاهر انه الحلوة ما عجب الشاب اللي كان معها. طيب قلي شو رأيك يا حلو انه تيجي ترقص معنا نحن؟ اسمعي، نحن شباب كتير ظراف وبنعمل لك جو، شو رأيك ترافقينا؟ ها؟ رجاء لو سمحتوا بعدوا عن طريقي، بترجاكم اتركوني بحالي. كيف يعني بدك يانا نتركك هيك؟ شو بك؟ لسه ما انبسطنا. شو هاد؟ عم تترجينا يا حلوة، شو رأيك؟ ها؟ شو هالحكي؟ صبية حلوة مثلك عم تترجانا نتركها؟ عن جد انت رح تكسري قلبنا. لا تواخذينا، خلص روحي يا حلوة. شو مفكرة انت؟ معقول نتركك بدون مقابل؟ ها؟ بترجاك اترك لي ايدي. اتركني.